بالضبط، كانوا خايسين خايسين الغرفة. وحياة الله رحمه، احكي له ريحه الغرفة امبارح كيف صارت. كلنا نشم ريحه جرابات، اليوم لحتى اكتشفنا من شو ريحه الجرابات. طالعه مش هيك ريحتكم طالعه. احضر ريحه. اول شيء انا جرابات اخذتهم للايفاد، لبستهم العربي، شوف شلون شلحت الجرابات حطيتهم جنبنا هيك على الارض، فحت فوت نفوت على الغرفة، يا الله يا بنات ريحه رجلين، رح نقتل رح نموت. يعني المهم انا عم لملم اغراضي، بس اول مرة تصير عندنا ريحه رجلين. انه المهم انا عم لملم اغراضي وحطيت الجرابات هيك ضبيتهم على الغسيل. هلا من وقت حطيت ضبيتهم ما عاد في ريحه جرابات بالغرفة، ما عاد في ريحه رجلين. اليوم الصبح انا ورحمة بدنا نغسل، فعم طلعهم، فطلع عم بفرغ هيك والا فحت، فتحت علبة الغسيل والا فحت ريحه، الله يقرفك، رح دوخ رح دوخ. مسكت الجرابات، مسكت لهم اياهم، قلت لهم ريحه الرجلين كان بالي بالغرفة بسبب الجرابات ناقصين. واضح كان رسمي. طلع عادي ناصيف عادي. لا عن جد عادي. تدري ليش؟ نحن هون كثير بنعرق وحياة الله. انا ما بطلع، انا بتعرفي كل نهار كنت لابسهم يمكن. ايه وحزري شو طاويهم وراجع حطهم على الثياب نفسها. كيف دقيقة؟ يا جماعة هي بنت. انا زينة صاير مسحة مثل مسحي، انا هيك بمزح معها. يعني مزح، وهي تمزح مزح شباب هيك انه احب هيك انا، قولي لي حبيبي هيك نواعم، خليكي انوثه. ما بحب انا البنت اللي الدفشه، ما مش دفشه. انا ماني دفشه. دفشه ما هذا دفشه. انا ما في انعم مني وكل العالم بتعرف. بعدي بعد دفشه، شوف الدفاشه، شايفه دفاشه تعطيه كل نعومة هيك بقيمة بتقيم بقيم بعد بعدي خلاص. شو شو شوفي هي بتحكي له ليلى والذئب، احكي لي ليلى والذئب، احكي لي ليلى والذئب بالكوري. كان كين كون كين كان خلص حاج والله عضلت، والله عضلت خلص بقى. شو عم بعمل؟ عم بتناطق بداية شوي بعمل هيك بس معده شي معده شي لو استاذ شو والله عم بعمل رياضة انا. انا ما بدك يعني امسك لك ايدك؟ Don't touch me. Okay, don't touch me, don't touch me. Okay، وينك زينة؟ زينة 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 تعال لك، تعال لك كلمة، لا اقول لك كلمة بس نلعي. تعي تعي يلا تعي عم بمزح معك، تعي يا شاطرة، تعي لازف لك على العود، تعي لك زينة. شو هبلة. آخ. ما لحقتني وما فرقت معك ازعل. هيك جاي كنت عصانك. يا حياتي يا زينة. تعي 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 بشرفك تعي. لك تعي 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 تعي. ماني جاي اقعد معك، جاي اقعد معهم لانه يعني ما في حدا اقعد معه. تعال حبيبي تعال يا بنتي تعال. تعالي زينة مالك حفي. هذا الامل والسبان مو علي. حبيبي. هذا بالسبان مو علي. جديد حرام عليك. طيب. ما انا ام سيبان على القليلة ريحة رجليها مو طالعة. وزينة هي بتحب ريحتي كثير، مش انت قلتي لي هيك؟ والله. تلحسي ريحتي. 13 14. الله، هذا انا فهمت انا. هذا فهمت. 0 5. لا فهمت 13 14، ما بتعرف شو هي. بتعرف ليش ضحكت على على بعدين هي خصوصي الي. بتعرف ليش ضحكت على انا ضايف. بدي اعرفها 13 14، الله يخليك علميني عليها please. خلص بقول لك اياها. بتعرفي بقول لك لشوي. لا هي مو هي معروفة هاي يعني؟ لا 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 بس انا ورامي و طيب خلص control. طيب خلص. شو هي؟ control؟ لا خلص sorry انا ما بعرفش بصراحة شو هي يعني control. شو هي؟ Sorry انا ما بعرف شو هي. شو هي؟ شو المهم اسمعي، بتعرفي ليه ضحكت على تبعت هاي كان انا وريان نعمل. زينب، بتعرف ليه ضحكت شو هي؟ لما تقول 5؟ انا وريان هيك. لانه ابوي حكى لي اياها شو ها هيك. جد؟ لما سمعت بت الضحك. عن جد ايمت قال لك؟ كل ما مثلا بيعمل شيء بعمل له هيك. كنت قاعد انا وامي وهو بس انه اخوان صغار نايمين وهيك، فاخذ راحته. مين هذا؟ كيف؟ ابوي على قصة تقول 5. ايه كنا قاعدين هيك زهقانين وفيش افلام على التلفزيون، انا اقول لكم شغله، بدي احكي لكم نكتة وفوت انام. قلنا له شو؟ حكى لنا اياها، انا نزلت تحت الكنبة من الضحك، امي قالت له ماشي شو اسمه تصبح على خير وقام نام، طفينا ضوء وقمنا كلنا نمنا. انا قد ضحكت يومها وحياة الله ضليت لثاني يوم اضحك، فانت لما حكيت شفت قد ضحكت انا تذكرت لما حكى لي اياها. ضحك يا زلمة، نكت الدفاشة بتضحك. زينة كيفك؟ منيحة. زينة فهميني.